l'humanité dans sa diversité, car elle est entièrement consacrée à l'écoute de l'intériorité des êtres. C'est votre façon d'être écrivain, prouvant de la sorte que notre monde s'enracine dans une fidélité centrale aux esprits libres et égaux. C'est un autre nom de la liberté contre ceux-ci dont les convictions adoptent des chemins de traverse. Votre profession de foi, la voici. Elle se résume en un mot, tolérance. Celle-ci n'est pas une doctrine. Elle n'est pas un dogme non plus. Elle n'est pas une religion pour ceux qui n'en veulent pas, ni une concession du plus fort à l'égard de l'autre différent. Elle est l'art du vivre, ensemble, un engagement qui ne cesse pas d'apprendre dans l'acceptation des différences. Né le 25 février 1949, dans une famille d'enseignants, vous assumez en premier cet engagement en travaillant comme reporter au journal An-Nahar, couvrant les embrasements des points de suture de notre monde. De l'Éthiopie au Mozambique, de l'Iran en Argentine, des Balkans à la dernière bataille de Saigon, peu de temps avant l'éclatement des guerres du Liban. De Beyrouth meurtrie à Paris des lendemains d'accalmie, vous demeurez journaliste, notamment à Jeune Afrique, où vous devenez rédacteur en chef et éditorialiste avant de vous consacrer, à partir de 1984, à l'écriture de romans, d'essais, de livrets d'opéra. En 1993, le prix Goncourt couronnera votre rocher de Thanos, avant le prix européen de l'essai pour les identités التي جاءت لتكلل مسيرتك والجوائز المختلفة التي كنت قد تلقيتها قبل ذلك. أما جائزة برنس دو جيستوري دي ليتر أيضا فقد تلقيتها في العام 2010 وقد أيضا تلقيت تسميات وشهادات شرفية من جامعات عديدة منها الجامعة الأمريكية في بيروت، حيث تكللت مسيرتك أيضا في تسميتك من ضمن الأكاديمية الفرنسية عام 2012 بدلاً عن السيد لافي كراس التي توفي. من الكتب المختلفة التي كتبتها أراك دائماً تحاول أن تتحدى سابقيك في هذه الأكاديمية أيضاً بشكل ثقافي، ويعود لك هذا الفضل. وأرى فيك أيضاً أجيال من اللبنانيين والفرنسيين يصفقون لك لهذه الحقائق التي تعبر عنها في كتاباتك، لأنه بين لبنان وفرنسا إن المسألة ليست حادثة ظرفية، ولكنها العودة الدائمة إلى هذه السماوات وإلى جبال لبنان، هنا حيث علينا أن نعيش ونصمد ونجاهد وأن نحافظ على ثقتنا، ودوما هنالك لبنان وفرنسا سويا. وعلينا بالامتنان بالتأكيد عندما يتوجب علينا بالتأكيد تحية جذورنا، فإن فرنسا ولبنان أيضا موجودة، وأنك تعبر عن هذا الطموح. لهذا السبب وهذه الإرادة للعيش وللكتابة، إنك نفسك كتاباتك، أنك سمرقند، إنك بطل سمرقند كتابك، إنك هذه المعادلة اللبنانية المشكلة من الهجرة الإرادية أيضا، وهذا الصراع الدائم وصولا إلى فرنسا وأبعد من ذلك إلى أوروبا والعالم. من خلالك ومعك إن علاقاتنا الثقافية مع فرنسا، أوروبا والعالم تأخذ أيضا عمق جديد وأعمق أيضا في هذا الواقع والخبرات والتقارب، من خلال أيضا وضع الضوء على ما هو ضروري. وتظهر أيضا في كتاباتك تعلقك العميق، هذا الشموخ والفخر اللبناني، وتعلق بهذه الحجارة التي وضعت نفسك وشيدت بناءاتك.
إنك تقترح في هذا العصر الجديد والقرن الجديد كيفية خروج من هذه الفترات الصعبة من خلال إعلانك في آخر كتاب لك ديزورينتي العودة والحق بالعودة للجميع، ليكن حضورك أمر يضيء العالم، وإن للبنان فخر كبير أن يرى في كتاباتك وتجربتك، فهو يفرح ويسر بذلك، وهو يؤكد إلى جانبك معك قناعاته بأن يكون رسالة لهذا الشرق الذي يبحث عنه ولهذا الغرب أيضا الذي يتابعنا. وهذه ستكون إذن الطريقة لنكون أوفياء لنفسنا بالرغم من كل ما حصل. هذه أسباب كثيرة وعديدة تجعلنا نأمل في المستقبل، وأنك بالتأكيد هذا الكاتب الفرنسي اللبناني باللغة الفرنسية قد أتيتم مع قناعاتك وكتاباتك لتساهم في هذه الفرنكوفونية الفرنسية والأكاديمية الفرنسية التي تنفتح أكثر وأكثر على أشخاص مثلك. سيداتي سادتي، هنالك مصيرين، مصير أفقي ومصير من نوع آخر، وأنتم في كتابتك في الإيدنتيتي مورتيير تمكنتم من جمع هذين الأفقين، واليوم لبنان يقر ويقدر قيمة هذه المساهمات التي قمت بها من خلال كتاب سيتم نشره عما قريب. وأنا أصر اليوم على تكريمك أيضا، وليس فقط على تكريمك، وعلى أن أشدد وأقول لك أن لبنان ينتظر الكثير بعد منك أيها الصديق العزيز. أمضي قدما. أهلا وسهلا، نحكي بالعربي. أيها الحفل الكريم، إنه لمن دواعي سروري العميق أن أرحب بكم في القصر الجمهوري لتكريم رمز حمل فكره شعلة من لبنان إلى آفاق العالم ليكبر بالتحدي ويبني عمارات له من فكر وعقل وقلب. أمين معلوف خلاصة وحدة في التنوع وشاهد فاعل في عصر خلق من حروف جمالا ومن انطباعات لبنانية مشرقية منارات من رموز وحضارة. فبكثير من العناية جعل أمين معلوف عبر رواياته شهادة لزمننا مفعمة بقيم الروح وفعل الحق. هو فعل إن لم يكن على تماس بالواقع فإنه يبقى نسج الخيال. لكن أمين معلوف شاء بفعل إرادي أن يؤكد أن وطننا وشرقنا وعالمنا بحاجة إلى إيمان فاعل تفتح الأبواب والقلوب الموصدة به بفعل التسامح على دروب الحياة والتضامن والإخاء. حسبي أن ينهل كثيرون من عشاق اللغة الفرنسية ومن قراء فكر معلوف المترجم إلى لغاتهم فيلتمسوا اندفاعته الحية من أجل توسيع مساحات الشهادة للحياة وللمحبة وللقيم، فيجعل منها مادة نقاش وحلقات توعية وإصغاء ودراسة يدعمون من خلالها حفاظهم على ذواتهم وهوياتهم. على اسم لبنان ومن أجل إعلاء هذا الاسم يطيب لي أيها الصديق أمين أن أكرمكم اليوم من خلال طابع بريدي يحمل صورتكم ويصدر قريبا، ومن خلال منحكم وسام الأرز الوطني من رتبة الوشاح الأكبر. كلمة الأستاذ أمين معلوف. Allocution de Monsieur Amin Malouf.
فخامة الرئيس، ألف شكر على هذه البادرة الكريمة التي أشعرتني بعمق الصلات التي تربطني بلبنان، وهي صلات لم تتأثر بمرور الزمن كما يعلم الأهل والأصدقاء. من ميزات لبنان أنه لا يتنكر للمغتربين ولا ينساهم بل يعتز بهم، ومن ميزات مغتربين أنهم لا يتنكرون لوطنهم الأول ولا يكفرون به بل يعتزون به وبالقيم التي تأسس من أجلها. الهاجس الدائم في كل ما أكتب هو الحلم اللبناني الذي لا بد أن يتحقق. هذا ما أؤمن به وسأظل أؤمن به حتى ولو رأيت العالم سائرا في الاتجاه المعاكس. العالم لا يزال يبحث عن نموذج للعيش المشترك، وطموح اللبنانيين مقيمين ومغتربين هو أن يقدموا لهذه المنطقة وللعالم الأجمع النموذج الناجح الذي بدونه لا تقدم ولا سلم ولا مستقبل لأحد. Monsieur le Président, permettez-moi d'associer à ma joie l'Académie française, en la personne de Madame le secrétaire perpétuel. Dès l'instant où elle m'a accueilli au sein de cette illustre compagnie, j'ai senti à quel point on a voulu honorer, par-delà ma personne, le pays d'où je viens, la diversité qui est la sienne et la place qu'il a toujours accordée à la langue française dans l'enseignement comme dans la vie sociale et culturelle. Et merci, enfin, d'avoir rassemblé aujourd'hui, en ce lieu prestigieux, tant de personnes qui me sont chères.